ميسيو حسام يقدم أسعار الدواجن اليوم الجمعة 26/1/2024 في مصر. تعديل ارتفاع جنوني لأسعار الفراخ البيضاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم أصدقائي المتابعين للقناة. لو لسه بتشوف القناة لأول مرة، فضلا وليس أمرا اعمل لايك للفيديو واعمل اشتراك للقناة. سعر البط البلدي في المزرعة سجل 100 جنيه للكيلو. سعر البط الفرنساوي في المزرعة سجل 65 جنيه للكيلو. ولا تنسوا الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، واشتراككم في القناة شرف لنا. سعر البط المسكوفي في المزرعة سجل 80 جنيه للكيلو. سعر البط المولار في المزرعة سجل 70 جنيه للكيلو. سعر الديك الرومي الأبيض في المزرعة سجل 110 جنيه للكيلو. سعر الديك الرومي الأسمر البلدي في المزرعة سجل 120 جنيه للكيلو. أسعار الفراخ البيضة في المزرعة سجلت اليوم أعلى سعر 76 وسعر التنفيذ 75، وفي المحلات 84 جنيه للكيلو. سعر الفراخ الساسو ارتفاع أعلى سعر 82 وأقل سعر 81، وفي المحلات 90 جنيه للكيلو. سعر الأرنب اليوم في المزرعة سجل 90 جنيه. سعر الفراخ البلدي الحر 90 جنيه. والسلام عليكم ورحمة الله.